وقف وقف وقف، لا تعبر حبيبي، الشارع هذا عمره انت لا تتأذي. شكرا شكرا لك. زين اوصلك اني اندل الطريق اكثر من عندك، وياي رفيقة دربي حبيبتي وعيوني اللي اشوف بيها صار لها 10 سنين وياي، اللي اسند عليها، اللي امشي وياها. شكرا بس خلي عبرك. شكرا شكرا، هي وياي. هذا خطيه ما يشوف. صديق على كلوزه تقصد؟ ايه على كلوزه ما يشوف. يا معود هذا يشوف احسن مني ومنك. هذا كلوزه وهاي العكازه مالته تشهد عليه، حافظ شبر شبر بالمنطقة، وهاي يستخدمها العكاز على مود تعرف منا منا طسه ما طسه. زين شنو رايك نروح نراقبه؟ انت شنو تشك بيه؟ لا عاد مش نروح نراقبه. ما تشك بيه؟ امشي امشي. شكرا، تحملتيني هواي ورافقتيني وين ما اروح. فضلك هذا ما راح انساه ابد، هواي ابد ما راح انساه. هاي العودة اللي قلت لك عليها ترافقه وين ما يروح. والله ما كذبت انت. هاي القطرة دزوها لك، هي اللي راح تعالجك وتخليك تطيب وترجع تشوف. من انت؟ من انت؟ رجعت اشوف؟ رجعت عيوني الي؟ ودي اصدق. بعد ما راح احتاجك، ما راح احتاجك بعد. ما راح احتاجك. رجعت اشوف، رجعت عيوني الي، رجعت عيوني الي، رجعت عيوني الي. الرخيص اذا وجد البديل نكر الجميل. إنكار الجميل هو أن يكسر الأعمى عصاه بعد أن يبصر.